وحوي يا وحوي وحوي يا وحوي رحت يا شعبان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل سنة وانتم طيبين ويعود علينا وعليكم بخير يا رب. ايه رأيكم بقى في فطار النهاردة يا جماعة؟ النهاردة فطرنا لازانيا ودبابيس معمولة زي كنتاكي، ومعانا سمبوسك بالجبنة وسمبوسك باللحمة المفرومة. يا رب يعود علينا وعليكم بخير وتكون ايامكم كلها حلوة يا رب ان شاء الله. بصوا بقى يا جماعة، دلوقتي جبنا الدبابيس اهي، هنبتدي نفتحها عشان لما نيجي نعمل فيها الخلطة تخش جواها وتبقى حلوة. فهنفتحها كلها مع بعض اهي. دي بقى الدبابيس، فاكرين لما قلت لكم ان انا جبت 4 فرخات؟ اهو انا بقى دلوقتي بدات استعمل حاجات اللي عملت معاكم الصدور، بدات اهو اخد الدبابيس واشتغل بيها اهي. فدي بتبقى اوفر لنا بكتير، بدل ما تجيبي حاجات دي كل حاجه دي من دي بتبقى لها سعر اغلى من الفرخه بحالها. دلوقتي نقول مقادير: بابريكا، زبادي، توم باودر، بصل باودر، فلفل اسمر، بهارات فراخ، ملح، مستردة، صلصة، زبادي. دلوقتي بقى هنجيب بوله كبيره كده ونحط فيها ميه. محدش يستغرب الميه ياما ليه كده، لان الميه دي انا هقسمها على حاجتين يعني. هنحط بقى دلوقتي البابريكا، هنحط البصل باودر، من كل حاجه معلقه كده يعني، وهنحط توم باودر. فطار النهارده انا عملته ويا دوبك على الفطار، يا دوبك. فلفل اسمر، وكانت هتحصل خناقه بس الحمد لله يعني انقذنا ما يمكن انقاذه يعني. بهارات فراخ، قرفه، ملح بقى ايه يعني، حاولي تظبطي يعني انت بقى ايه حسب الميه اللي انت حطاها، يعني الكميه ديت كده على قد فرخه يعني. انا كنت مزوده كميه شويه. صلصه، هنحط صلصه اهو، بس احنا كان يعني انا كان المفروض اقلل الميه شويه يعني. فهنحط هنا كمان المستردة بتدي طعم حلو. الزبادي بقى مش هنحطها دلوقتي، الزبادي هنحطها بعدين، هقول لكم هحطها امتى. هنقلب بقى كل الخلطه دي كلها مع بعض كده تقليبه حلوه كده، نضربها بقى ضربه حلوه كده لغايه اما كل المكونات تختلط مع بعضها. انا طبعا عملت لكم الحكايه ديت للاكله دي كده، وجيت بعدها يعني ما قدرتش بقى، فقلت يعني ايه في السهره بقى في السحور كده ايه يعني ابتدي بقى اركب الصوت وكده عشان انزله لكم تاني يوم على طول. زي ما انتم شايفين اهو، قسمنا الميه بتاعتنا. هنحط بقى في الميه دي اللي هنحط فيها الفراخ، حطيت معلقتين زبادي. بصوا بقى لما اجي اضربها اللون هيتغير ازاي. بصوا يا سلام كده، اتغير اللون بتاعها، بقت حلوه بقى كده خلاص. نحط بقى ايه الفراخ بتاعتنا الدبابيس، ونسيبها بقى ايه في التلاجة، او نسيبها بره زي ما، بس الجو حر انتوا شايفين الموجه، ربنا يعيننا عليها الموجه ديت الحاره دي. هنحب نحطها بقى في التلاجة، هنسيبها في التلاجة علشان يعني انا بدأت في الفطار ده على الساعة 12 كده، فسبتها من الساعة 12 لغاية على الساعة 5 ونص كده قبل الفطار. دلوقتي بقى هنخش على اللازانيا. اللازانيا دي جميلة جدا، خلي بالكم. يعني حاولي تجيبي في لازانيا، عشان في ناس برضو تبقى فاهمة، في لازانيا بتتسلق الاول بيبقى مكتوب عليها، وفي لازانيا بتتعمل على طول في الصينية. حاولي تجيبي اللازانيا اللي بيبقى مكتوب عليها ان هي بتحط في الصينيه على طول. حطينا دلوقتي البصل بتاعنا وحطينا عليه رشه ملح. انا بحب احط رشه ملح كده على البصل علشان يبقى مكرمل كده كله حلو. طبعا البصل ما يا دوبك يعني ما بخلوش يتشوح، يا دوبك بس كده ياخد تشويحه صغننه كده وخلاص. هنحط بقى دلوقتي اللحمه، حطينا اهو اللحمه بتاعتنا. وطبعا انا كانت اللحمه ديت في منها كان في التلاجة، يعني جزء كده، فحبيت ان انا ايه يعني افكه معاها. هنحط بقى دلوقتي 7 بهارات معلش الواحد مهيس. وهنحط قرفة، وهنحط ملح،
هنقلب بقى كل دوت ونسيبها لغايه لما لونها يتغير وتبتدي تستوي شويه كده. يعني لا يعني قبل ما تستوي شويه هنحط التوم بتاعنا، ونحط الفلفل بتاعنا الالوان. كان في واحده كده طويله فحبيت اقطعها كده برضه عشان تبقى زيهم ما تبقاش مختلفه عنهم. ونقلب بقى حلو. وان شاء الله يا جماعه كل اللي يتفرج على فيديوهاتي ونحط معلقه صلصه علشان تديها اللون الاحمر وتبقى جميله كده وحمراء. الطريقه دي حلوه جدا يا جماعه مع اللازانيا، ما تحاولوش ان انتوا تغيروا فيها، يعني فعلا هتعجبكم جدا. اللحمه دي قبل ما تبتدي انا طبعا عامله اللحمه دي كميه، عاملاها كميه ليه؟ عشان هعمل في اللازانيا وهعمل في السمبوسك، فهعملها كده اهو، هاخد جزء منها بس. يا ريت يعني ايه قبل ما الصلصه تعمل فيها حاولي تاخدي جزء للسمبوسك عشان ما يبقاش فيها صلصه كتير. فانا خدت منها جزء قبل الصلصه ما تشتغل فيها. وهنبتدي بقى دلوقتي نعمل اهو البشاميل. انا بعرف اعمل طبعا البشاميل التاني اللي في البيت، بس انا بحب ده عشان فيه نكهه حلوه جدا مع المكرونه او مع اللازانيا، بتدي طعم حلو. ف فهنقلب برضو على البارد كده خالص، وبعد كده نحطها على النار. وما تنسوش اللايك يا جماعه، اللايك يا جماعه اللي يتفرج عليا على فيديوهاتي، يا ريت يا ريت يعني اللايك اهم حاجه عشان ناس كتير تشوف الفيديوهات بتاعتي. واتمنى ان فيديوهاتي تكون عاجباكم يا رب ان شاء الله. اللي يتفرج بقى يدوس لايك يا رب، اللي يدوس لايك يا رب كده يتحقق كل اماني ان شاء الله يا رب بحق الشهر المفترج ده. بصوا بقى يا حبايبي هو خلاص تخنت اهي معانا. في بقى خطوه حلوه اهي اللي انتوا شايفينها دلوقتي، بنحط جبنه موتزاريلا عليها كده اهوت. وبعد ما تخنت بقى خلاص البشاميل اللي تخن بتحطي عليه شويه جبنه موتزاريلا، بتدي طعم وتبقى يعني بتبقى تخينه، يعني بتبقى دسمه كده حلوه شويه. هنحط بقى هنا نبتدي نعمل اللازانيا. هنحط في الارضيه كده هنحط البشاميل، وبعد كده نحط اللازانيا بتاعتنا. لو لقيتي حتت فراغات ممكن تقطعي كده وتحطي تكسريها كده وتحطي في الحتت الفاضيه. وهنبتدي بقى دلوقتي نروح جايين حاطين ايه طبقه من تحت. انا بحب اعمل كذا طبقه يعني ورا بعض، مش بحب اعملها طبقه واحده في النص. فحطينا البشاميل وحطينا اللازانيا وهنحط فوقيها اللحمه. بصوا اللحمه حمراء ازاي وجميله ازاي. وبعد كده هنروح جايين ماسكين بقى ايه حاطين سمبوسك تاني فوقيها. سمبوسك ما حدش يلوم عليا هنحط اللازانيا فوق اللحمه، ونحط البشاميل. بصوا ابيض وجميل ازاي. لما تحط عليه جبنه كمان بيبقى تحفه يعني. وجربي حطي عليه جبنه كده لما تيجي تعملي كمان المكرونه بشاميل وكده بيبقى حلوه. نحط بقى اللحمه بتاعتنا التانية طبقات كده، عارفه يعني بتبقى ايه يعني يا حبايبي كده بتبقى ورا بعضها، فبتبقى حلوه يا خفيفه كده حلوه. ما بتحسيش بقى ايه ان في حاجه شاده ولا في حاجه كده، لا ده بتبقى العكس، تبقى كلها بقى ايه حته واحده كده حلوه. هنقطع بقى حتت كده في الحتت الفاضيه دي زي ما اتفقنا، ونحط البشاميل بتاعنا. ايوه كده. عايزه اقول لكم ان طعمها كان تحفه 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 يعني. جربوها وهتعجبكم جدا. وحاولوا تغيروا، ما يبقاش على طول مكرونه بشاميل يعني. حاولوا تغيروا لاولادكم كده واعملوا لهم بقى كده لازانيا مكرونه بشاميل، هيفرحوا بيها قوي، هتعجبهم يعني. وادي حطينا الرق التاني اللي فاضل من اللحمه. ونحط بقى برضو زي ما قلنا هنحط السمبوسك. يا لهوي هنحط اللازانيا وبرضو زي ما قلت لكم الحتت الفاضيه هنعملها. ايوه كده. بصوا حاولت اكسر عشان ايه اعمل الحتت اللي هي الفاضيه علشان ما يبقاش يبقى السطح الطبقه اللي فوق دي كده، سطح الحاجه دي كده تبقى متساويه كلها زي بعضها. ونحط بقى ايه البشاميل اللي بتاعنا اللي فاضل على الوش كده، ونحطها بقى في الفرن يا جماعه على درجه 190 حوالي لمده نص ساعه، قصدي ربع ساعه او تلت ساعه. وبعد ما تبتدي تتحمر شويه كده صغيرين تبتدي تطلعيها وتحطي عليها الجبنه الموتزاريلا. ما تحطيش الجبنه دلوقتي خالص،
احنا سايبينها دلوقتي في الفرن، ولما تيجي الخطوه بتاعت الجبنه هقول لكم. بصوا بقى هنا السمبوسك انا خليت بصبص هي اللي تعمله، عشان بتحب هي اللي تعمله، ما تخلينيش انا اللي اعمله خالص. ففي ناس عزاز عليا طلبوها مني السمبوسك، وطلبوا مني يعرفوا اللفه ازاي، فحبيت ان انا اعرفهم هي اللفه اهي. يلا بصوا بقى كده كويس عشان تشوفوا اللفه بتتعمل ازاي. اهو بصوا، وحته جبنه، يعني حته جبنه مع اللحمه بتدي برضو ايه طعم حلو. بصي اهو، بصي ايوه تلفي زي مثلث، ايوه بصي كده ازاي. وتيجي بقى في الاخر بشويه ميه ودقيق كده مع بعض عاملينهم احنا، ونروح جايين لازقينهم مع بعض، بتلزق على طول اهو. انا عندي بس انت بتحب جزء بالجبنه وجزء باللحمه من غير لحمه بجبنه، فانا خليتها عملت الجبنه وعملت الجزء التاني اللي باللحمه بالجبنه، واللي انتوا عايزينه اعملوه بقى. في ناس بتحب حشوات كتير. بصوا احنا كده طلعنا اللازانيا اهي، وحطينا عليها الجبنه من فوق، ونحطها حوالي 10 دقايق بقى في الفرن وشويه كده، وبعديها ونشغل الشوايه عشان تدينا لون. دلوقتي بقى خلاص احنا قربنا على الفطار خلاص، ونشتغل بقى عشان نلحق نخلص قبل الفطار. فالحمد لله ربنا ستر وخلصنا قبل الفطار، يعني الفطار بالظبط يعني. المهم، فدلوقتي بقى نجيب الميه بتاعتنا ونجيب دقيق ونحط عليه نشا، ونحط عليه رشه ملح، ونفس التوابل اللي حطيناها في الميه نفس التوابل اللي هتحطيها في الدقيق ده. هتحطي برضو بصل باودر، توم باودر، بهارات فراخ، بابريكا، نفس البهارات بالظبط، هي اللي هتحطيها هنا هتحطيها هنا. بصل باودر اهو. هنحط بقى ايه تاني؟ توم باودر، وتقلبي بقى كده مع بعضها كده كلها. ايوه كده. اللايك ها، ما تنسوش اللايك. ايوه كده، قلبنا بقى حلو اهو. بصي بقى، هتجيبي الفرخه تطلعيها اهو الدبوس طلعناه من الخلطه بتاعته. هنحطه فين؟ نولع النور بس عشان ايه تشوفوا حلو. عشان نسيت اعمل الاضاءه من الاول. بصوا بقى، دي لازم تبقى زي الكنتاكي بالظبط، مكرمشه كده ومنفوشه كده. فاحنا طبعا عشان دي كنا عاملينها الميه دي من الصبح وسايبينها، فلازم نقلبها علشان كل الحاجات اللي فيها تدوب مع بعضها. بصي بقى، بتحطي الفرخه في الميه، وبعد كده بترجعيها تاني تحطيها في الدقيق تاني، وتضغطي عليها حلو جامد كده، وتنكشيها بقى بايدك كده، بتطلع بقى ايه زي بتاعت كنتاكي بالظبط. هنعمل معاكم واحده كمان، يلا بينا. نحط في الدقيق بالنشا بالبهارات، يلا كرمش، حط في الميه، اطلع على الدقيق تاني، اديها بقى. بصوا بقى الحلاوه، بصوا الجمال. اتفرجوا بقى بعد ما تتعمل بقى، بعد ما تتقلب بس كده، ونروح بقى نقليها مع بعض ان شاء الله عشان نفطروا مع بعض كده. انا حطيت في حله زيت، ما رضيتش احط في طاسه عشان الطاسه هتبقى الحله هتبقى الزيت فيها قليل، فانا حطيت هنا اهوت في حله. والزيت لازم يكون غزير ولازم يكون سخن جدا، وتحطي ما تحطيش كتير، يعني 2 3 4 بالكتير قوي كده تحطيهم. تحطيهم ورا بعض كده، وبعدين 5 دقايق كده الميه يكون الزيت يكون بيغلي، وتسيبيه شويه 5 دقايق كده على نفس العين كده، وبعد كده توطي عليه وتسيبيها بقى تستوي براحتها، عشان دي احنا مش سلقينها ولا حاجه، دي نيه في نيه وبس. بصوا بقى الجمال، بصوا الالوان، بصوا الحلاوه، بصوا الالوان عامله ازاي. نخش بقى السمبوسك نقليه كمان وراها. طبعا انا كان الوقت ضيق جدا وبسعف نفسي بسرعه لان الفطار كان خلاص يعني. فنحط بقى السمبوسك برده، ما بياخدش وقت معاكي خالص في القليه. واهو بصوا، هوريكم دلوقتي بعد ما قليته. بصوا بقى حلو ازاي، بصوا لونه جميل ازاي للناس اللي بتحب السمبوسك. اهو السمبوسك يا جماعه جميل جميل جميل، وبالهنا والشفا على قلبكم، وكل سنه وانتم طيبين.